السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكون اموركم كلها يا ربي على خير وبخير. هادو البنات واحد الجليلبات هادو للبيع، اللي بغاتهم البنات مرحبا. غنخلي ليها الرقم، نخلي لكم الرقم في الشاشة ديال الواتساب، اللي بغاتهم تواصل معايا. هانتوما البنات راجل القفطان مطروز بالرباطي ومخدوم بالتدريس حتى هو، وجليلبه ها هي بالكريب. هانتوما البنات راه الكريب المزيان مخدومة كاملة بالراندا، هيا كيف ما شفتوا، والتطريز في الكميمات ها هي شفتوا. هانتوما البنات شوفوا النوعية ديال الكريب راه مزيانه ومخدومه كلها بالراندا البنات، شوفوا حتى لتحت، وفيها الفتيحه في الوسط، فتيحه القدام، وملاقيه من الجناب بالراندا حتى هي. هي البنات شوفوا كيف دايرة الملاقيه رقيقه، والكميمات كميم حتى هو شوفوا كيف داير. شوفوا البنات التطريز كيف داير، وفيه التدريس، والقميص كذلك حتى هو ها هو فيه التدريس. شوفوا ال finition كلها مفينيه. هذه البنات فيها في العبار فيها 27 في الصدر، يعني كتلبس taille M، taille M، وكتلبس حتى ال XL. 27 في الصدر البنات. هانتوما شوفوا كي دايرة. هانتوما البنات راه ديال المناسبات الاعياد. ها هي غنشدها لكم عن البعد باش تشوفوا، نعاود نقرب لكم باش تبان مزيان. والثوب القفطان البنات راه الثوب الغليظ ماشي الثوب الرقيق، يعني راه تلبس بوحديتها القفطان تا هو من تقدري تحيدي جلاوه وتبقاي لابسه القفيطين بوحديتو. هانتوما البنات شوفوا الراندا كيف دايرة، ها هي ومزوقه البنات باللون ديال اللون القفطان. شوفوا البنات ها هي كلها ملاقيه بالراندا، وال finition البنات كلها مفينيه ب l'ourlet، كلها ما فيهاش شي غلطه. المهم كاين فيها هاد الشكل هكا، هاد la taille عندي فيه جوج ديال اللوينات. انا غادي نوريكم البنات تشوفوا العبار، تشوفوا اللون الاخر. وحتى هانتوما البنات ها اللون الاخر، هذا البنات الموف ها هو، ها الصدر ديالها. شوفوا القميص راه مطروز صدر عامر. هانتوما البنات ملاقيه بالراندا كاملة بالرقيق والتدريس، والملاقيه كذلك في الجناب كيف ما شفتوا. وهنا كذلك شوفوا التطريز في الكميمات. هانتوما البنات راه الاتقان، راه الخدمة ماشي سواقيه. وهنا البنات هابطة كاملة بملاقيطه، هانتوما شفتوا بالراندا مزوقه هابطة حتى لتحت، ها هي كيف ما شفتوا. هذه البنات راه فيها الفتيحات في الجناب، وحتى هي كيف ما قلت لكم راه فيها 27 في الصدر، يعني 27 في الصدر، يعني راه من ربع الصدر حتى الابط. هانتوما البنات هادو راه هما للبيع، هادو ديال المناسبات. وكيف ما قلت لكم راه الثوب التحتاني ديال القفطان راه الثوب غليظ، راه ماشي الثوب رقيق، راه ديال انك تشديه تلبسيه بوحديتو، تحيدي جلابه وتلبسيه بوحديتو. هانتوما شوفوا كيف داير، هانتوما شوفوا البنات راه ما تيبين ما والو. والكريب هنا البنات راه النوعية الجيدة، ها هو راه كيبان لكم هي. ما عرفتش انا واش الكاميرا كتعطي اللون الاصلي كيبان، المهم اللون ديالو راه الموف. هانتوما بنات ها الشكل ديالها. كيفاش كتبان. هيا شتيها نتوما بنات، راه خدمة رقيقه، راه ماشي خدمة سواقيه، راه كنقولها ونعاود، راه تنخدمهم بيديا ومخدومين كاملين البنات باليد، كلها جلابه باليد، كلشي مخدوم فيها. هيا نقرب لكم. نتمنى البنات التشجيعات ديالكم ب les likes باش الفيديو اللي باش يطلع الناس اخرين يشوفوه اللي مهتمين. هذه هي المساعدة اللي تقدموا ليا، هو انكم الفيديو ديروا ليه les likes باش les likes كيساعدوا الفيديو انه تيطلع. ودابا الناس ما بقى ليا الا نقول لكم استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، في امان الله. هما انا شديتها من الزوايا كلهم. هانتوما البنات راه قلت لكم الثوب النوعية الجيدة، راه ما غاديش تندموا. راه الناس اللي تنبيع معاهم راه ما تياخذوا، كتوصل عندهم pièce راه تيشكروني. وهذا هو المهم، هو ان الانسان اللي كتوصلوا ال pièce ديالته نقية ومزيانه وكيف ما تيشوفها وكيف ما متوقعها، هذيك هي احسن حاجة عندي انايا.